هاد الوصفة اللي غادي نشارك معكم اليوم قديمة شوية عندي، شهده على شكل ورده، كتجي مورقه لذيذة بزاف، خفيفة، والطريقة ديالها بسيطة وسهلة. bol ديال العجانه ولا في قصريه ماشي مشكل، فاش ما بغيتو تعجنوا. كنديروا الدقيق، السكر، الملحة، الخميره، الزيت والحليب مخلط مع الماء، ونعجنوا كلشي مزيان. هنا كنزيد شوية بشوية وانا كندلك في العجينة ديالي حتى كتولي بحال هكا، بحال العجينة ديال المسمن العادية. كندهن سطح العمل بشوية ديال الزيت وكنزلها، ومباشرة كنبدا كنقسم فيها ونشكلها على شكل كويرات. كندهن هاد الكويرات مزيان بالزيت وكنحطهم في شي طبسيل حتى هو فيه الزيت، وكنخليهم يرتاحوا تقريبا واحد نص ساعة. كنبدا كنطلق في العجينة ديالي بشوية ديال الزيت وكنطلقها مزيان على شكل مستطيل. من بعد كندهنها بالزبده وكنطوي كيف ما كنطوي المسمن ديالي تماما بطريقة عادية، وكنحط هاد المسمنه على جنب ونكمل بنفس الطريقة حتى كنسالي الكويرات اللي عندي. كنخلي هاد المسمنات.